عليك يا باشا. ايه الحلاوه دي؟ وربنا اول ما اشوف حزاني كده اللهم صل على النبي. ربنا يكون معاكم الخير. ايوه يا عم الحلاوه دي يا عم. اللهم صل على النبي. ربنا اول ما اشوف الحلاوه دي. سلو بلدنا الله. ايه يا ابن الحلاوه دي انت وهو. الله اكبر على نعمنا يا اولاد. نعمنا ولا راح الاعراس. حاض. ايه يا حبيبي انت شايل في المناخل يا هلا. معاك مجرفه يا عم؟ صل على النبي يا ابن الحلاوه دي. المصحف ايه يا عم الحلاوه دي يا عم ابن خالته؟ يا ابن خالته الله خلاص يا ام عز خلاص يا ام اتفرج يا ام عزة انت حسبت والله يا ام عزة حسبت معاك خلاص يا ام عز خلاص والله مره واثنين وثلاثه وراجعوا براحتك يلا يا عم اصبري يا جدع انت اهدي الكيلومترات الجديده على 108 والقديمه على 120 السوبر على 145 ما بيطلعش في البوكس بيطلعش والله النهارده عارف والله بيرجع الناس كلها بص يا معزه ده قال لهم بس شيل خمسه لله ده حلو بس لا يا ابو نبي ما عرفش سلام عليك ما عرفش سلام عليك ما عرفش سلام عليك ابو نبي سلام عليك الف سلام عليك النبي الف سلام عليك والله الله يبارك فيك يا مبارك يا عزة تحكي لي خمس سنين الله يسرها معاك انا عاجب ليه بس عاجب وجه والله الله يسلمك يا مبارك مع السلامة